سالت ال AI شو هن اطيب وافضل انواع الشوكولا بالعالم، قام عطاني اربع brand: Lindt، Godiva، Côte d'Or، وميلكا. مع انه عندي شوية تحفظات على الجواب، بس خليني امشي مثل ما قال لي لاشوف اذا معه حق او لا. يعني معقول بيذكر هودي الاربعة ما بيذكر الكادبري؟ عندي ال Lindt دولارين و56 سنت، Godiva دولارين 20، Côte d'Or دولار و70، والميلكا دولار و30 سنت. في الميلكا ما كنت لاقي ال milk عادي، جبت هيدا extra cacao. خير؟ نعم، بدك تجربي معي الشوكولا؟ ما بيسوى لك شوكولا انت. إيه. فخامة، سلاسة، طعمة روعة. Lindt عالم man. وعلى فكرة أنا لما سألت ال AI سألته عن الشوكولا التجاري بينباع بالسوق. دوقي يا هلا. عم بمزح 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 بمزح. زعلت وفلتت. كتير طيب ال Godiva، بس ال Lindt أطيب لهلا. مع انه حاسس طعمته مغيرة شوي، بس بعد ال Côte d'Or شوكولا كتير طيب. ميلكا بحس انه هيدا extra cacao حيكون اطيب من ال original العادي. الميلكا اسم على مسمى، شوكولا بالحليب. هاي ال extra cacao فعلا فيها طعم كاكاو زياده، ظاهره جدا، ما فيك ما تنتبه لها. بين هودي الاربع مين بنقي؟ انتو اثنين معتذر منكم، ضل بين Côte d'Or وال Lindt، قرار صعب، لازم نقي يعني.